عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم النشرة الإخبارية للمؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف ATE. بيان من المؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف. يسر السيد رئيس المؤسسة وفريق العمل الإعلان عن فتح باب التواصل مع جميع الراغبين في الانضمام إلى المؤسسة أو المهتمين بالحصول على استفسارات حول عملنا ورسالتنا. يمكنكم الآن الاتصال بنا مباشرة للحصول على أي تفاصيل أو للتقديم للانضمام، ونسعد بخدماتكم وتقديم كافة المعلومات التي تحتاجونها. انضم الآن إلى المؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف الفكري. هل تؤمن بأنك قادر على إحداث فرق في مجتمعك؟ هل ترغب في أن تكون جزءا من جبهة قوية تعمل على بناء بيئة آمنة ومستقرة؟ الفرصة بين يديك الآن. تعلن المؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف الفكري عن فتح باب الانضمام والعضوية لكل شخص يؤمن بأهمية مكافحة التطرف ونشر ثقافة السلام. كن جزءا من فريق يسعى لتغيير الواقع ويساهم في حماية مجتمعنا من الأفكار الهدامة وتعزيز القيم الإيجابية. انضم إلينا وكن جزءا من الحل، ولتكن بصمتك واضحة في مستقبل أفضل للجميع. للتسجيل أو لمعرفة المزيد تواصل معنا عبر رسائل الصفحة. المستشار سيد أحمد سيد سلطان أمين لجنة العلاقات العامة والمراسم بالمؤسسة: أدعم القيادة السياسية وجهود القوات المسلحة لحماية أمن وسلامة الوطن. المؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف ATE. تحدث النائب محمد خالد القاضي رئيس حزب التحالف الوطني المصري عن أهمية كلمة الرئيس عبد الفتاح السيسي في الجلسة الموسعة الثانية لقمة البريكس، وأشار إلى أن كلمة الرئيس رسمت خريطة طريق توضح أولويات مصر في معالجة القضايا الاقتصادية العالمية وتؤكد على أهمية التعاون الدولي والإقليمي لمواجهة التحديات المشتركة. وأوضح القاضي في بيان له أن الرئيس السيسي تطرق إلى مشكلات الديون وتكلفة التمويل المرتفعة التي تعيق الدول النامية عن تحقيق أهداف التنمية المستدامة، مشيرا أن هذا يعكس وعي مصر العميق بالمخاطر الاقتصادية ويضع إطارا واضحا للأولويات التي يجب أن تكون على جدول أعمال التعاون الدولي، خاصة فيما يتعلق بتوفير التمويل الميسر والدعم الاقتصادي لتحقيق التنمية المستدامة. وأضاف أن تجمع بريكس يمثل فرصة كبيرة لتشكيل قوى اقتصادية متنامية قادرة على تحقيق نمو عالمي وتعزيز الحركة التجارية والاستثمارية والتعاون الاقتصادي، خاصة في ظل الأوضاع الإقليمية والدولية الحالية وتنامي التأثيرات السلبية للصراعات والأزمات على الدول النامية. وأكد أن التجمع يسهم في تمويل البنية التحتية والمشاريع المناخية في البلدان النامية. وأشار رئيس حزب التحالف الوطني المصري إلى أن مصر تستفيد من تواجدها في تكتل البريكس كونه يمثل قوة لجذب الاستثمارات وأبواب كبيرة للصادرات وفتح الباب أمام تدفقات جديدة من الاستثمارات في السوق المصرية والأفريقية والعربية، والسماح بتبادل التوريد والتصدير بعملات الدول الأعضاء في البريكس المحلية بعيدا عن الدولار، وهو ما يوفر سلع عالمية بعملة محلية. وإلى هنا تنتهي نشرتنا الإخبارية للمؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف ATE. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.